هانتوما البنات كما كتشوفوا، انا déjà قلت لكم غادي نوريكم كيفاش تعمروا، كيفاش ديروا الخطفة في الورقة، الورده عفوا، حيت بزاف منكم ما عرفتوش ديروا الخطفة. كديروا الورده ولكن ما كتعرفوش ديروا الخطفة. فاحنا نقولوا مثلا هذه هي الرشمه ديال الورده ديالنا. الخطفة راه نتوما عارفين، كنبداو من هنايا، الحشو عفوا، غرزه الحشو نبداوها من الوسط، غنبقاو غاديين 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 بحال هكا. نجيبو مثلا، نقولوا حنايا نجيبو مثلا 4 ولا 3 الغرزات، وكنجيبو وحده مدفونة. شنو هي مدفونة؟ ما كنوصلوهاش حتى لهنا، كنخليوها هنا. نقدروا نجيبو حتى الاخرى اللي حداها نوصلوها تحت منا هنا، ما كنهبطوهاش حتى لهنا. عاد الاخرى كنجيبوها حتى لتحت، من بعد عاوتاني جوج حتى لتحت، من بعد عاوتاني هادي مدفونة هنا، من بعد عاوتاني هادي مدفونة هنا، من بعد عاوتاني هادي حتى لتحت، بعد جوج. المهم جوج غرزات حتى لتحت، ما تبقى كيبقاو مدفونين بحال هكا. ونجيبو علاش déjà شرحت لكم. مهم ديروا الغرز المدفونه اللي كتكون غير حتى لهنايا، ما كتهبطش حتى لتحت. هنا تاني غنديروا جوج، ديروا وحده مدفونة هنا وحده مدفونة تحت منها، وحده مدفونة هنا تحت منها، وهذه لتحت. المهم بحال هكا بحال هكا. كنحاول انني نشرح لكم مزيان بستيلو بحال هكا البنات. شي كيهبط حتى لتحت، شي كندفنوه كنخليوه غير هنايا. علاش؟ هذا مدفونين هنا، مدفونين هنا، باش شنو؟ هنا هذه مدفونة باش شنو؟ باش هنا ما كيكونش واحد الضغط كبير، هنا ما كيكونش واحد الضغط كبير. الا مشينا كلشي هبطناه لتحت، كلشي هبطناه لتحت، غادي واحد غيولي هنايا غرزه فوق غرزه، غيولي عندنا هنايا تراكم الغرز، فداك الشيء ما خدامش لينا. بالنسبة هاد الدرس اللي هنايا هي غرزه الحشو اللي كنديروها هي الاولى، من بعد كنديروا الخطفة. الخطفة غنوريها لكم في هاد الورقة هذه اللي هنا خاوية باش تبان. خطفه كنديروا بحال هكا بلون اخر بطبيعة الحال، ماشي بنفس لون الثوب، او نفس اللون الورده، لون اخر باش تبان ديك الخطفة فوق اللون الاصلي اللي لتحت بحال هكا. كافيه. ممكن مثلا هادو اللي في الجناب يطلعوا، وهادو اللي في الوسط يبقاو لتحت، هادو اللي في الجناب يطلعوا. فصافي نتمنى تكونوا استفدتوا. هذه هي الخطفة كما قلت لكم، غير تجي مشعبه فوق غرزه الحشو. وكما قلت لكم هادو اللي في الجناب، هادو اللي في الجناب كيكونوا طوال، وهادو اللي الوسط كيكونوا قصار. علاش؟ حيت اصلا هابطة من هنا، يعني هابطة هذه هابطة باش نخليو واحد شوية ديال المسافة هنا. هاد المسافة نفسها، نفس هاد المسافة نخليوها هنايا، نفسها نفس المسافة نخليوها هنا. اذا الدرس نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. هنا غرزه الحشو، وهنا الخطفة. اذا الدرس كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه كما قلت لكم. شوفوا غرزه الحشو مع الخطفة. باش ما كان ضروري البنات وضروري ومؤكد انكم تحطوا لي commentaire وتقولوا لي واش كتستافدوا من هاد الشرح ديال الكتابي، يعني الشرح بستيلو والورقة كتستافدوا منه ولا لا، نزيدوا نكملوا بحال هكا ولا ما نكملوش. بالتوفيق البنات، ما تنساوش التفاعل. اللي اول مرة غادا تشوف القناة عندي تابونا وتفعل الجرس باش يوصلوها الدروس.